السلام عليكم. كما وعدتكم باش نديرو واحد الدرس على لي لوسون ديال لا بروميير اني باك، وكما وعدتكم غادي نبدا بواحد لاكتيفيتي اللي هي تري امبورطونط ومهمه بزاف، اللي هي لا برودكسيون اكريت. علاش لا برودكسيون اكريت؟ لا برودكسيون اكريت سي اون اكتيفيتي اللي ما كنعطيوهاش وقتها النهار ديال الاكزامان. كيتحط قدامنا لي بروف، كنبقاو كنخدموا كنضيعوا الوقت في سؤال ديال نص نقطه ديال نقطه، وكنساو لا برودكسيون اكريت، التعبير الانشاء اللي عليه 10 د النقاط. وبالتالي لا برودكسيون اكريت خصنا نخليو لها او موان واحد 45 دقيقه، على الاقل واحد 45 دقيقه. اذا غادي نوريكم هنا كما كتشوفوا هنا معايا لا ميثودولوجي دو لا برودكسيون اكريت، يعني منهجيه ديال التعبير والانشاء. كونسي جينيرو، يعني هادو عباره على واحد نصائح عامه بشكل عام على لا برودكسيون اكريت. اول نصيحه سي لير لو سوجي ا بليزيور ريبريز، يعني خصني ندير واحد القراءه متكرره للموضوع، يعني نقرا الموضوع عده مرات، على الاقل واحد 3 المرات. ثانيا دوزيامون سولينيي لي مو كلي، او يعني تسطير على الكلمات المفتاح، الكلمات المهمه واللي كتشكل واحد المفتاح بالنسبه ديال الموضوع ديالي. troisième chose هي poser la question sur le type de texte à produire، يعني خصني نقول شنو هو نوعيه النص اللي خصني نكتب، النوعيه ديال النص. واش غادي يكون نص حجاجي يعني ارغيومونطاتيف، ولا غادي يكون نص سردي ناراتيف، ولا وصفي يعني ديسكريبتيف. الا لاحظتوا انا درت واحد الترتيب ارغيومونطاتيف ناراتيف على ديسكريبتيف. علاش؟ حيت النهار ديال الامتحان كيكون اغلبيه ارغيومونطاتيف، او الاغلبيه كيكون ارغيومونطاتيف ديال الاسئله، وممكن تلقاو ناراتيف وديسكريبتيف قليل، ولكن هذا هو اللي كيعطيو بزاف لارغيومونطاسيون. يعني النص الحجاجي هو اللي خصنا نركزوا عليه. كاتريامون دونك هنا قلنا نقراو النص الموضوع، نسطروا على الكلمات المفتاح، ومن بعد نحاول نقول هذا النص الموضوع شنو كيطلب مني، واش ندير ارغيومونطاتيف ناراتيف ديسكريبتيف. بيان سور راه كيبان من السؤال، مثلا ارغيومونطاتيف كيقول كو بونس تو، ولا كيقول لك êtes vous pour ou contre. اما ناراتيف كيقول لك راكونت غالبا كتلقاو هذاك لو فيرب راكونت. ديسكريبتيف كيقول لك ديكري، في السؤال كيقول لك ديكري. بيان، انا لقيت النص الموضوع اللي غنكتب، خصني دابا واحد لو بلان، نص تصميم ديال الموضوع لهاد لو سوجي، لهاد الموضوع هذا اللي عندي. التصميم ديال الموضوع سواء غادي يكون ارغيومونطاتيف، عنده تصميم الموضوع ديالو اللي هو مقدمة عرض خاتمة introduction développement conclusion. بالنسبة للناراتيف كنمشيو على حسب لو شيما ناراتيف، يعني لا سيتواسيون انيسيال، لو بروبليم الا كاين، لي زيفينمون، لا سوليوشن او لا سيتواسيون فينال. واخا حنا من بعد غنهضروا على هادشي بالتفصيل. ملي كنلقى واحد لو بلون خصني نقلب على الافكار. هنا كنصحكم بالزوبعه الذهنيه ولا برين ستورمين، يعني اي حاجه كتجيني في البال كنكتبها، علاقه عندها بالموضوع كنكتبها، ما نحاولش نفكر بزاف. علاش؟ باش ما نضيعش الوقت. اذا انا مثلا باش كنلقى الافكار كنبقى نطرح اسئله، كنقول بوركوا كومون او كون، اي حاجه كتجيني في بالي كنحاول نسول ونجاوب عليها. 6 ordonner les idées à l'aide des connecteurs logiques، يعني ادوات الربط.
خصني ندير ادوات الربط. مثلا كيفاش كنرتب الافكار اوردوني، هي كنرتب بالنسبه. عطيتكم هنا مثال للتكست ارغيومونتاتيف. كنبدي بليدي ديريكتريس، يعني الفكره الاساسيه. كنقول لا بوليسيون est un phénomène très dangereux. هذه فكره اساسيه. argument 1 parce qu'elle peut infecter notre environnement، يعني ممكن يأثر على البيئة ديالنا. ونعطي شي مثال. مثلا jeter lorsqu'on jette par exemple lorsqu'on jette les poubelles dans les rues، فاش كنلوحو الزبال في الازقه ولا شي حاجه dans la forêt، ولا هذا مثال. يعني ديما كنبدي بليدي ديريكتريس كنقلب على لي زارغومون، وكل ارغيومون اللي لقيت له شي مثال راه مزيان. دونك هادو غنخلي حتى لا فيديو الثانيه غادي نلوحها من بعد. دابا هادو غير هاد النصائح العامه، حاولوا تاخذوهم بعين الاعتبار النهار ديال ديال ليكزامان. انا غادي نعاود واحد لا فيديو واحده اخرى.